هادشي اللي كيقول دوك الادعاءات الكاذبه، راه المهنيين، راه يعني المنخرطين راه هما اللي غادي يجيبوا. معكم شباني الحبيب. هذا الاجتماع على طر هذا السيد اللي داير هذا البوق وكيدير في اللايفات، وديك الاسطوانة اللي عنده ديما اللي كيقول داكشي اللي كيقول كيكررو يوميا داك اللايفات وكيهضر. والكاشيات اللي كيقول لك راه الكاشيات هما ليهم 200، ها الكاشيات هما ليهم كاينين، ها هما ياك شفتوهم كاينين، ها هما كاينين وكيكاشيو. حنا ماشي كنزوروا ولا كنديروا الكاشيات ديال الناس اللي ميتين ولا اللي حيين. قولي بزاف عليك باش تجمع هاد الامة، وبزاف عليك باش تلاقى مع هاد الناس. راه هاد الناس مهنيين. انت كنت خطاف وتقول لك انت انا في الطاكسي، كنتي خطاف كتخطف البلايص تا دبر عليك الفقيه في واحد النقابة وداك معاه، تا دبرتي على راسك، تا مشيتي تكحلتيها في طنجه وجيتي، ودابا جاي بغيت تكحلها في نزكان. راه ما يمكن، ما نخليك، انا راه ما نخليك تدوز، ما نخليكش تدوز ابدا، ما نخليكش تدوز ابدا، ما نخليكش تدوز. حنا مهنيين ومعنا المهنيين، وحنا جمعية ونقابة مأسسه بظهير. انت اللي عندك الظهير، حنا جايين من الغابة، راه حنا بظهير باش نأسس الجمعية. ظهير 58 والظهير 57. راه حنا ماشي، راه ما جايين من الخلا باش تبدا تورينا حنايا، تبدا تقول لنا لا وهذاك امي لا وهذاك ابي. انت ابي اللي حنا اميين، انت ابي. اشريف جمع راسك شوية وخليك من داك المغالطات ديالك، داك الكذوبي ديالك، داك الكذوبي ديالك راه ما غادي ياكل لك، غتاكل 10 ايام 15 يوم ويكمل لك الكذوب. راه الكذوب كيكمل شي حاجة اللي هي صحيحه. اما الكذوب دازوا قومان قبل منك، دازوا قومان قبل منك وما وصلوا فين، وانت انت ما غتوصل فين ان شاء الله. حنا لك بالمرصاد وحنا كاينين الحمد لله، وما خايفين حتى واحد وما خايفين منك. راه ما غادي تخلعني انا تقول لي بدوك اللايفات ولا راه غادي ندهشر ابدا، راني زايد معاك لقدام وما غادي نرجع للور. السلام عليكم، عوده مجدده. كنشكر هذه القناة بعدا اللي جاو عندنا. غير اللي بغيت نوصل بعدا، اولا بعدا نقدم لكم راسي، مسافر حسن، سائق مهني ومشتغل، 291 ديال كلميم. اولا بغينا ندخلوا للموضوع نختصروا. هاد السيد دابا اللي كيدير في الطاكسيات ديال كلميم وكيدير في الطاكسيات ديال انزكان الشلا، ما خلى حتى شي جهة. بغيت نقول له ودي غير انت اش من علاقة عندك مع الطاكسيات؟ ما خليتي الطاكسيات ديال كلميم، ما خليتي ديال انزكان، ما خليتي ديال مراكش، ما خليتي، ودي الله يهديك. وكيخبط في البوليس وفي جدرميه، هادشي راه بزاف، هادشي راه تحدى هذا الحدود كاع، فات الحدود اللي خصنا نعرفوا من مورا هاد السيد وما غرضو في هادشي. ماشي يمشي يبدا يقول لنا الطاكسي ديال كلميم راه دايرة الفوضى ولا مرتزقة. راه هذيك كنقول لك راه هبه ملكية سيدنا اللي كيعطيها، ماشي باش تقول لنا مرتزقات ولا دايرين. هذيك راه الطاكسي عندها حق تمشي اي بلاصة في المغرب غتمشي ليها، من طنجه حتى الكويره ديالها، عيشه الملك وحيا سيدنا، وما عندوش الحق. وبغينا هذا السيد باش يحيد هذا الشيء اللي كيقول، يوضح لينا هاد الناس، يوضح لينا هاد البوليسي اللي كيصيفط الرخصة، هادي راه ما نسكتوش عليه باش نعرفوا هاد البوليسي اللي كيصيفط الرخصة في الواتساب ولمن كتجي، هادي راه ما نسكتوش عليه ابدا بتاتا. راه الناس ديال كلميم هادشي غايتبعوه حتى نوصلوا للحل ديالو، باش نعرفوا هاد البوليسي اللي كيعطي الرخاصي ولا نشوفوا الطاكسيات اللي كيجيو ليه الرخاصي في الواتساب. وبالله عليكم نتوما دابا، بالله عليكم، واش الا حبسني جدرمي انا او لا بوليسي واش عنده الحق نعطيه الرخصة في الواتساب؟ راه دي لا يعقل. ولا الا قال لك بنادم قاري وفهم، راه لا حول ولا قوة الا بالله، راه لا حول ولا قوة الا بالله. راه ما يمكنش باش انا يجي الدرك يقول لي رخصه نقول ليه ها هي عندي في الواتساب ولا بوليسي. بوليس ديالي كلميم ملي كتمشي تجيب الرخصة كيقول لك جيب ليا كريمة وال circuler، هادو ضروري ديهم معاك لل poste، ضروري ديهم معاك لل poste، وعاد باش يصيفطهم لك انت في الواتساب. راه واحد شي حاجة اللي ما تقالش وما يمكنش دار، راه ما خصش بنادم يقولها. راه حتى بنادم الا بغى يقول شي حاجة يفكر شوية، ما يمشي غير يبدا يضرب الطاره ويشطحو. راه هادشي ما غاديش نقبلو وما نسكتوش عليه.